जादू या जिन्नात की वजह से मियाँ बीवी के दरमियान या घर के अंदर बच्चे आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं। नफरत व अदावत का जादू है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر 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 وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون به بين المرء وزوجه ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه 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 ما يفرقون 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 به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا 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 ولا تفرقوا
ولا تفرقوا ولا تفرقوا ولا تفرقوا واعتصموا بحبل الله جميعا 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 ولا تفرقوا. اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق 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 بين المرء وزوجه اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق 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 بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل سحر البغضاء اللهم أبدل سحر البغضاء اللهم أبدل سحر البغضاء اللهم أبدل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء اللهم أبدل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء اللهم أبدل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء اللهم أبدل أسحار الطلاق اللهم أبدل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء اللهم أبدل أسحار الطلاق والفرقة والبغضاء اللهم أبدل أسحار التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق بين الأزواج اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل سحر الأزواج اللهم أبدل سحر الأزواج اللهم أبدل سحر الأزواج اللهم أبدل سحر الأزواج. بسم الله يبتل كل سحر التفريق بين الأزواج بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يبتل كل سحر التفريق بسم الله يحرق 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 كل سحر العداوة والبغضاء بسم الله يحرق كل سحر التفريق بسم الله يحرق كل سحر العداوة والبغضاء بسم الله يحرق كل سحر العداوة والبغضاء بسم الله يحرق سحر العداوة والبغضاء بسم الله يبتل كل سحر العداوة والبغضاء بسم الله يحرق كل سحر العداوة والبغضاء بسم الله يبتل كل سحر العداوة بسم الله يحرق كل سحر العداوة بسم الله يحرق كل سحر العداوة بسم الله يحرق كل سحر العداوة والبغضاء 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 اللهم أبدل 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 كل سحر البغضاء اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل كل سحر التفريق اللهم أبدل كل سحر التفريق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. जरा अल्लाह की उस नेमत को याद करो कि जब तुम आपस में दुश्मन थे, आपस में तुम्हारी नफरतें अदावतें थी, फिर अल्लाह ने अपने फजल और करम के साथ तुम्हारे दिलों को आपस में जोड़ दिया, तुम्हारे दिलों में एक दूसरे के लिए मोहब्बत और उस उल्फत को पैदा कर दिया। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअ फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. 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 या अल्लाह अपने इस कलाम की बरकत के साथ, रहमत के साथ मेरे अल्लाह इन लड़ाई झगड़ों नफरतों अदावतों को ख़त्म करके मेरे मौला आपस के अंदर एक कर दे, आपस की नफरतें ख़त्म करके मोहब्बत को पैदा कर दे मेरे मौला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअ फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम इज़ कुंतुम अअदाअ फ़अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। वज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. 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 बस अल्लाह की तरफ से मोहब्बत डाल दी गई। फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। फअल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम। فألف بين قلوبكم وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. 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 وألقيت عليك محبة مني. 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 وألقيت عليك محبة. وألقيت عليك محبة. وألقيت عليك محبة مني. وألقيت عليك محبة. وألقيت عليك محبة. وألقيت عليك محبة. وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يجمع بيننا ربنا
قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا قل يجمع بيننا ربنا الله يجمع بيننا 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 وهو على جمعهم إذا يشاء قدير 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 وهو على جمعهم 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 إذا يشاء قدير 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 أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير यकीनन मेरा रब सभी को जमा कर देगा वो कातर कदीर ज़ात है أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا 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 إن الله على كل شيء قدير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ووقع الحق وبطل ما كانوا يعملون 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 وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون
وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون। या अल्लाह इस नफरत और अदावत के जातों के तमाम अमलों को गारत कर दे मेरे अल्लाह, तोड़ फोड़ के रख दे, बातिल कर दे। वबतल मा कानू यअमलून वबतल मा कानू यअमलून वबतल मा कानू यअमलून वबतल मा कानू यअमलून وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون وبطل ما كانوا يعملون السحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين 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 بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس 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 الذي يوسوس في صدور الناس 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 من الجنة والناس ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك آمين يا رب العالمين صدق الله العظيم.